جاهز يا ابني، عشان بس اللقاء ده الحميمة دي. ودي احمد يا غانم، عارف فيهم هنا بتوع ايه ولا مش عارف اتعلمها. ايوه بيوصف اللحظه يا باشا، لحظات لا تنسى. عامل ايه؟ تمد عليك الله يخليك. منورين يا رجال. حسيت يا ابني خالص، انا ايه ده؟ ده ضايف السنين ده. ابو حميد سلم على يوسف الاول. احمد غانم حبيبي، ازيك يا احمد؟ عامل ايه؟ الواد اللي بيشيش هناك ده مين؟ ده قاعد مع نفسه مكمل القعده. تعالى يا احمد، تعالى طالما وقفنا بقى. انا صور بقى احطها على الجروب، حاجه شغل بالله ومتضايق مرضوه. يلا حد يصورنا، تعالى عايزين حد يصورنا. لا بس حد على الموبايل عشان يحط الصوره على النت على طول. معانا يلا طيب حاضر. طب ايه؟ مش هتيجي تفكر؟ طيب حاضر، حد نديله الكاميرا بقى عشان يصور.